نبدا اعمالنا ان شاء الله مع الاستاذ نور الدين الرزيق، امين المال بالمكتب الوطني لجمعيه علماء المسلمين الجزائريين. الاستاذ الرزيق راح يحكي لنا على تمويل العمل الجمعوي بين التخطيط والتطبيق. طبعا هذه راح تكون مقدمه لورشه ان شاء الله تكون في مساء، فهي مقدمه فقط للناس راح يشاركوا في هذه الورشه. اذا مباشره ودون اطاله احيل الكلمه للاستاذ نور الدين الرزيق، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. طبعا هذه المداخلة فيها جانب يعني إداري وفيها جانب مالي، خاصة الجمعية ستسعى يعني هي دائما وإلحاح من الإخوة أن تكون هذه الجمعية مؤسسة. المؤسسة ينبغي لها من وسائل، وطبعا جمعية العلماء بعدما تحصلت على الاعتماد في هذه السنة لمدة 5 سنوات لابد تتكيف مع القوانين الموجودة، ومن ذلك خاصة الجانب المالي والجانب الإداري. ولذلك احنا في البداية وضعنا مشروع، هذا المشروع في الجانب الإداري ملزم أن كل الشعب تلتزم به، ولكن هذا الالتزام يكون بعد هذا الجامعة الصيفية، ويكون ورشة تناقش كل محتوى الموجود في هذا الدليل. الآن لا يحتاج رؤساء الشعب وأمين المال على مستوى الشعبة والمكلف بالتنظيم على مستوى الشعبة له دليل كامل هنا في كيفية يسير هذا الشعبة تاعو في الجانب الإداري موجود، وهذا إن شاء الله سيوزع. وإن كان قمنا بإرسال هذا المشروع عن طريق الإيميل إلى الشعب حتى يفرع، والإفراج يكون في الورشة التي ستقام إن شاء الله بعد هذا الاجتماع. هذا جانب. نعم. أرسلنا يعني اللي عندنا الإيميل تاعهم أرسلنا لهم على اساس باش يناقشوا هذا ولكن معليش احنا الان جات المناسبه تاع الجامعه الصيفيه في الورشه نناقش هذه المسائل، وان كان هي مسائل اداريه واضحه يعني لا تحتاج الى كثير من النقاش، لان امور تضبط كيف تسير يعني النشاطات تاعك. مثلا احنا في الجامعه الصيفيه هذه لابد لها من تقرير خاص بها، تقرير خاص، وهذا التقرير الخاص ينظر إلى كل جوانب، الجانب الأدبي والجانب المالي. فهذا أيضا يعني راه مقرر وموجود في هذا الدليل، وفيه يعني أنشطة أخرى تقام على مستوى يعني الشعب، فهي كلها ملزمة أن تأتي بهذه التقارير، لأنها مطالب بهذه التقارير في الأخير أن ترسل إلى الجهات المعنية. الأمر الآخر وهو الجانب المالي. الجانب المالي أيضا ببساطة وجدنا ونحن في زيارتنا لعدة شعب هنالك من هو مكلف بأمانة المال وليس له علاقة يعني بالجانب المحاسبي والمالي، ولذلك بسطنا الأمر هنا في أمر تسيير الجانب المالي كدليل محاسبي بسيط يستطيع يعني إنسان يعني يقرأ عنده ثقافة معينة يستطيع يعني باش يقوم بهذه المهمة، ولا تحتاج يعني إلى كثير من الفلوس، خاصة إذا كان الإنسان هذا مثلا كان تاجر مثلا فيعرف هذا المسائل. هذا إذا نترك هذا الدليل للمناقشة في ورشة الإدارة والمالية، ومن بعد ما يتم المصادقة عليه على مستوى المكتب الوطني سيرسل إن شاء الله تعالى بصورة نهائية للتطبيق لكل الشعب، ويصبح بعد ذلك ملزم. الأمر الآخر ألا وهو الآن نعاني نحن من مشكل المال، وأنتم تعلمون بأن جمعية العلماء ليست لها ميزانية،
ولتسير مؤسسة ينبغي لك من مال. فجهد المال هذا جانب. مثلا نحن في هذا الجامعة الصيفية فيه يعني تقصير كبير. هل ترى سيطرح السؤال عن الإخوة يجاوبون يعني هل ترى الشيء الذي قدم من الجانب يعني الاستقبال، من جانب الأكل، من جانب المبيت، هل هذا الشيء يعني جميل سهل على الناس؟ طبعا نظن بلي امر يعني الناس كلهم متفقين في هذا الجانب، يعني ما كاش تقصير. لكن لو كان نجيو نغطيو النفقات نوجدوا بان الشيء هذا يعني كما يقولوا بعيد. اعطيكم فقط يعني احصائيات قبل ان نذهب الى الماضي، كيف كانت جمعيه العلماء تسير بامكانيات قليله، والان ما هي الوسائل الحديثه التي بها تنشط كل شعبه حتى توفر المال. فيما يخص هذا الجامعه الصيفيه تقريبا عدد الحضور يتراوح بين 150 حتى 160، والوجبه الواحده تقام بحوالي 1200 دينار حتى تروحوا على بينه، يعني يروح واحد مطمئن. الشيء اللي يعني حتى يغطى كامل هذه الايام الثلاث اللي اديناها في هذا المركز تساوي حوالي 960 ألف دينار، يعني تقريبا 96 مليون 100 مليون يعني. نعم؟ هذا يكون يعني اذا كان درنا يعني اقصى حد اللي هو 1200 وجبه يعني. فالمجموع تقريبا قلنا 96 مليون، واحنا الشيء اللي وفرناه من المال هو يساوي حوالي 59 مليون. 59 مليون هذا ما راحش يغطي. اذا ينبغي من الاجتهاد كيفاش نغطيو هذه النفقات، وانتم تعلمون بان جمعيه العلماء ليس لها موارد ماليه يعني دائمه. فالتمويل المالي عند جمعيه العلماء المسلمين الجزائري في الماضي، جمعيه العلماء المسلمين ظاهره فكريه واجتماعيه وحضاريه استطاعت ان تقف امام المخططات الاستعماريه وسلخ الشعب الجزائري من مقوماته الدينيه والحضاريه بفضل الايمان الراسخ والعزيمه الفولاذيه، ورغم امكانياتها الماديه والبشريه المتواضعه. فان مشروع جمعيه العلماء يحتاج منا الى وقفه في كل جوانب، واضاءه جوانب الجهاد فيها، وهي بحق مرجعيه قريبه العهد تستفيد منها الاجيال الحاضره لمواجهه التحديات التغريب والعولمه وما الى ذلك، وربط حاضرها بماضيها وتطلع الى مستقبل مشرق. لنا شوفوا الان كيف كانت جمعيه العلماء في الماضي يعني تغطي هذا النشاطات تاعها. اذا استعرضنا تاريخ تمويل المؤسسات الخيريه والدينيه والاجتماعيه عبر التاريخ الاسلامي بكل مراحله، نجده ان لم يكن ابدا يعتمد على التمويل الحكومي، وانما كان مصدره الاوقاف العامه والخاصه. وبهذا نستطيع تفسير لماذا جمعيه العلماء استمر العطاء الحضاري للمسلمين حتى بعد انهيارهم السياسي، وظلت تحتفظ بهذا التراث وتقوم بتمويل مختلف المرافق الدينيه والاجتماعيه الى حقبه دخول الاستعمار الغربي الذي قام بمصادره وتامين الاموال الوقفيه وتحويلها لخدمه مآربه. فكانت قوه الجمعيه هي فاش في الاوقاف، ولذلك اليوم الجمعيه ينبغي ان تركز على هذا الجانب، وهذا جانب مهم، لان كل عمل خيري ينبغي ماذا ان يكون التمويل تاعو ليس ميزانيه، انما هو ماذا؟ الاوقاف. الامر الاخر ان جمعيه العلماء واجهت عقبه التمويل اذ تبنت برنامج طموح يقوم اساسا على التربيه والتعليم، وهذا هو هدف الجمعيه ونشاط الجمعيه، التربيه والتعليم، وهذا يتطلب لا شك اموالا، فلم تجد بدا من اللجوء الى الامه دائما. ما دام الامر جمعيه العلماء هي جمعيه خارجه من هذه الامه، فينبغي ماذا؟ ان تلجا دائما حتى في هذا الجانب الى الامه. فشيخ الاسلام الشيخ ابن مديس عليه رحمه الله وهو شيخ الاسلام قال: اقبال الناس على العطاء والبذل على الرغم من ظروفهم المعيشيه قد خرج، شوف يقول، قد خرج قابض الجمعيه الذي يقبض المال ولاقى من الناس اقبال وسرور، وحصل على قدر لا باس به،
لكنه دون ما كنا نتوقع، فشكرنا الناس على كل حال لأنهم اعتادوا على بذل والعطاء. ما هي يعني كيف كان صندوق الجمعية تدخل الأموال؟ أولا بدفع الاشتراكات الرمزية، أعضاء الجمعية كلهم ماذا؟ يدفعون اشتراكات. نطرح السؤال يعني نحن في هذا الوقت، هل أعضاء الجمعية يدفعون الاشتراكات في الشعب؟ نعم؟ فيه يعني كنت تحكم النسبة تلقى يعني النسبة بالنسبة إلى المطلوب بعاد يعني. هذا كل واحد يعني هذا اللي يطرح السؤال عن نفسه. الأمر الثاني أنه من التبرعات المحسنين النقدية والعينية. بعض المحسنين يتكفلون بالطلبة، بعضهم يتبرع مثلا بثمن الخبز، بعضهم هذا زمان يعني الجمعية القديمة. أهل بسرة مثلا كانوا يرسلون كمية من التمر إلى الطلبة في قسنطينة. تخصيص كانوا يخصصون قسم للسكن للطلبة. وأيضا كان يعني الأولياء اللي يكون لهم ميسور الحال كانوا يدفعون يخلصوا يعني يدفعون للجمعية مقابل تعليم أبنائهم. مشاركة الجمعية في دعم صندوق الطلبة، وهذا كان يعني أمر مشهور. يقول الشيخ أيضا يلاحظ الشيخ على ذلك المقدور الزهيد للاشتراك، وهي فعلا كان في ذاك الزمان، وهي قيمة زهيدة إلا أن لها أثر بالغ ونفع عظيم. لماذا؟ قال أولا لأن المقدار اليسير يتيح ويشجع أغلب أفراد المجتمع من الاشتراك، فتتوسع قاعدة الجمعية لما يكون يعني مبلغ الاشتراك زهيد، فإنه ماذا؟ كثير من الناس ماذا يشاركوا. الأمر الثاني قال تعويد الناس على البذل والسخاء المنتظم، حتى الناس ماذا يتعودوا باش يبقاو يمدوا كل شهر يمد. عنده 20,000 كل شهر يمدها يمدها، هذه كلمة زهيدة. لكن يكون مبلغ كبير طبعا أنه يتوقف عن ذلك. يقول أيضا الشيخ البشير الإبراهيمي عليه رحمة الله، يقول أيضا ما دام أن جمعية العلماء تهتم بالتربية والتعليم لا ننسى المعلمين. الأستاذ قال إن الاهتمام بالشؤون المادية للمعلمين من أوكد الواجبات على الجمعية، وهذا الشيء ملاحظ حتى في هذا الزمان، ليتمكنوا من تكوين جيل من الأبناء يكون في مستوى من المسؤولية، وأن التفريط في هذا الجانب يؤدي إلى نتائج عكسية في نفسية الطلبة والتلاميذ. وإذا كنا لا نخشى أن يفر من الزحف أي المعلم ثقة بهم واعتمادا على مكانة دينهم، فإننا نخشى أسوأ عاقبة، أن نخشى أن يعلموا أبناءنا بلا قلوب ولا عقول. وفعلا الإنسان إذا كان هذا نطلب تطوع من أستاذ في مدارس الجمعية وهو ما عندوش مدخول، ممكن يعني يصبر عليك يعني أيام وشهور، ولكن طبعا الجانب الآخر يولي أنه كما قال أنه يعلم بغير قلب ولا عقول. في وقت نحن أحوج ما نكون إلى صلة القلوب بالقلوب والعقول بالعقول، فإذا حصل ذلك جاء التعليم وفيه أثر الجوع والفقر والخصاصة. يعني فعلا إذا كان المعلم هذا يعلم وهذا الجانب المادي ماهوش متكفل به، لا شك أنه ماذا؟ قال هذا أثر هذا الفقر والحاجة يخرج حتى في التلميذ. من الأمور أيضا التي ننتقل إليها هذا الجانب التاريخي يعني الجمعية. الآن التمويل في هذا العصر الذي نحن فيه، لا شك أن المال هو وقود أي عمل خيري ومؤسساتي يساهم في تنمية المجتمع، وبدونه قد يكون صعبا أن يمارس هذا العمل دوره على النحو المأمول، غير أن تدفق الأموال من المتبرعين إلى المشروعات الخيرية ليس أمرا سهل، إنما يحتاج إلى جهد منظم من طالب التبرع، حيث يقوم بإقناع المتبرعين بمشروعه لكي يمولوه، سواء كان هذا المشروع فردا أو مؤسسة، أو المتبرع فردا أو مؤسسة. كما أنه عليه، هذا شيء مهم، كما أنه عليه معرفة القوانين الحاكمة للتبرعات والتي تختلف من دولة إلى أخرى، إضافة لمعرفة معلومة دقيقة عن المتبرع وتوجهاته، خاصة في ظل هذه الظروف التضييق الدولي على عملية التبرع. فكل عملية تبرع اليوم يلحقها ويقالها
بحث إلى أين تذهب هذا المال، وقد ربطوا كل عمل خيري جمعوي بما يعرف بالإرهاب، وهذا خاصة بعد أحداث 11 ديسمبر 2001. فأصبحت يعني كل الأموال مراقبة. أعطيكم مثال، مثلا احنا في لجنة غزة، لجنة إغاثة غزة، جمعية العلماء جمعت المال وحاولت أن ترسل هذا المال إلى يعني غزة، لكن لما حول هذا المال من الدينار إلى الدولار وهو ملزم أن يمر بالبنك المركزي الأمريكي، رفضوا أن تذهب هذه الأموال ماذا؟ إلى غزة، لأن الرقابة الآن تاع المال إلى الجمعيات الخيرية العالمية تراقب من طرف هؤلاء، وبالتالي يعني هنا كان صعوبة. ولذلك الآن ينبغي من الاجتهاد كيف نوصل هذه الأموال إلى إخواننا في غزة مثلا. وكل تمويل لعمل خيري إلا وهو ماذا؟ مراقب. ما هي أفضل الطرق لدفع المتبرع حتى يتبرع؟ هنالك وسائل كثيرة. أولا مثلا الاتصالات الشخصية المباشرة، أن يتصل الإنسان بشخص يعرف إنسان لا بأس به، يعني رجل أعمال، تاجر، يعني يقصده، هذا جانب. نقطة أخرى مثلا حملات طرق الباب، وهذا خاصة يعني معروف عند النساء، يطرقن الباب على العائلات إلى آخره حتى يشاركوا ويساهموا ماذا في تدعيم الجمعية. طرق أخرى أيضا من ذلك الحملات في الشوارع والأسواق، الخطابات الشخصية، الاتصالات التلفزية، فمثلا في الإعلانات تخرج في إشهار في وسائل الإعلام حتى ماذا؟ تدعم الجمعية. من ذلك المناسبات الخاصة، نستغل المناسبات الخاصة كالأعياد وكشهر مثلا شهر رمضان كيوم العيد، حتى ماذا؟ ندعو الناس إلى التبرع وتمويل الجمعية. الدعوة للتبرع بوسط الإعلام، بوسط وسائل الإعلام المختلفة. مثلا فيه وسائل هي مطورة اليوم، ألا وهي اللافتات أو ما يسمى بنص رسالي يرسل في وسائل الإعلام دعوة التبرع، ولكن نستعمل بعض الألفاظ القصيرة المهمة التي تلفت الناس. مثلا احنا في مناسبة هذه أحداث غزة دير أغيث غزة مثلا، ترسل في وسائل الإعلام. أو إذا كان شعار آخر، جمعية العلماء تعمل في جانب التعليم والتربية، مثلا كتاب لكل مواطن، حتى يساهم ماذا؟ في شراء الكتب وتوزيعها على المواطنين. الدعوة للإسهام في تغطية نفقات الخدمة. هنالك طبعا لما يكون عندك مشروع أو خدمة معينة تقوم بها، مثلا قال نريد أن نرسل طلبة يتعلموا في مدارس خارج الوطن، هذه حتى يغطى تكاليف هؤلاء الطلبة، ندعو الناس ماذا؟ إلى الإنفاق. أيضا مثلا نريد إنشاء أو يعني تسجيل فيلم وثائقي عن الجمعية، هذا مشروع، يعني خصوا له اتصلوا بالناس حتى يمولوا هذا المشروع، وما إلى ذلك عن الأمور. من الأمور أيضا الحفلات السنوية أو المناسباتية. في بعض الأحيان نحتاج هذه الوسائل تتطور شوية في الجمعية. حضرنا في مناسبة أن مشروع أقيم أظن في البرج، نعم في ولاية البرج، وداروا غذاء يعني عشاء، داروا عشاء إلى رجال الأعمال، وحسوهم باش بهذا المشروع حتى يمولوا المشروع. وفعلا في أثناء هذه المأدوبة تاع العشاء يعني الناس خدمت وبقات يعني عرفت اللي مشروع يهمهم في الولاية، وهو يعني إنشاء معهد إسلامي. فهذا يعني من الوسائل المقترحة. من ذلك مشاريع أخرى. الجمعية الآن ارتبطت بعمل يقوم به الجماعة اللي راهم مشرفين على المشاريع الرسالية، ولكن هذه المشاريع الرسالية بقت لحد اليوم أنها مدى نظرية. لحد اليوم ما كانش خطة قدمت من طرف هذه اللجنة حتى ماذا؟ نعمل على إطارها لنثري الجمعية من هذا الجانب اللي هو الجانب المالي. والمهم في كل عملية تمويل هي الاشتراكات وبطاقات العضوية.
والمكلف بالتنظيم يعني الشيخ الزبير ممكن في الأخير يعني يعطيكم إحصائيات شحال كاين على المستوى الوطني اللي راه يعني يساهم ويداوم على الاشتراك، وسترون يعني النسبة. الأمر الآخر أيضا ألا وهو في بعض الجمعيات التي لها وزن في المجتمع تلجأ حتى لاستقطاع من الرواتب الشهرية للمنتسبين إليه. ترسل إلى المنتسبين إليها بأنه ماذا؟ ينحي يوم من كل شهر حتى ماذا؟ ندعموا مشروع معين. مثلا قد طرح في المجلس البارحة قضية المقر الوطني لجمعية العلماء حتى يتطور هذا المقر الوطني إلى أن يصبح مثلا مركب ثقافي كبير أو معهد تعليمي. هذا باش يكون ممكن أنه يلزم كل من ينتسب إلى الجمعية يقتطع من أجرته يوم مثلا راتب يوم. فهذا يعني من الوسائل في تمويل الجمعية. من ذلك الترويج لاسم الجمعية، الترويج أو أنه ماذا؟ اسم الجمعية قد يستغل، اسم الجمعية قد يستغل. اليوم أنقل إليكم حادثة يعني حدثت فيما يخص يعني دائما نشاط متعلق بالإغاثة غزة، وين استغل اسم الجمعية في جمع الأموال. وهذا شيء يعني واقعي. فإذا استغل اسم تاع الجمعية في 2009 باش تعرفوا أهمية هذه الجمعية بأنها فعلا أنها مرجعية. في 2009 جت فتوى على أساس أن المتعامل هاتف النقال جيزي صاحبه المصري يعني مشهور، أشيع بأنه ماذا؟ أنه يمول الحملات التنصيرية. وبعض الناس بدات كما نقولوا حنا تنحي الاشتراك تاعها من جيزي وتحول الى موبيليس ونجمه. تصوروا مدير العام الجيزي يجي هذاك الوقت الشيخ عبد الرحمن شيبان يزوروا في مقر الوطن على باش يدفع عنه هذا الشبهه، يعني هذا استغلال اسم الجمعيه حتى في الامور. ولذلك نحن يعني ممكن نتصل بالمؤسسات تيجي يدير الاشهار تاعو باش يدير المبيعات، وتكون طبعا هذه المبيعات في ضوابط الشرع طبعا، انه ماذا؟ يدير الاسم تاع الجمعيه، وهو عن طريقه يعني نتحصل على اموال. وهذه يعني وان كان يعني هنالك امور كذلك من طرق تمويل الجمعيه ما يسمى يعني كاين بعض الملصقات الحقيقيه الاشهاريه. والله يا شيخ شيبان مع الشيخ نعم لابد ان تشرح هذه صحيح. لما كلم يعني هو كان فيما يخص الشيخ سعيد شيبان، دكتور سعيد شيبان، يعني يقول لي لازم تشرح هذه القضيه. لما جاء قبل الشيخ طبعا هو كان ينتظر باللي الشيخ يدير بيان ويزكيه باللي هذا الجيزي او هذا الشخص هذا يعني موش داخل في الحمله يا اخي. ولكن الشيخ لم يفعل ذلك، لم يفعل هذا الامر، لان هذه الامور ينبغي لها ماذا؟ من المعطيات. قلنا من الامور التي ينبغي استغلالها في تمويل الجمعيه، واليوم تستغل اسم الجمعيه. لاحظوا بلي بعض الملصقات الحائطيه فيها شيوخ الجمعيه، هدفها التعريف بشيوخ الجمعيه. ولكن هذا الملصقات اللي فيها التعريف بشؤون الجمعيه، هذا الشخص او هذه المؤسسه اللي نشرت كان هدفها ماذا؟ تجاري، ولم تاخذ الاذن من جمعيه العلماء، لم تاخذ الاذن من المكتب الوطني، بل انه حتى ما نشر في حتى مغالطات تاريخيه في اخطاء يعني. فهذه من الوسائل التي يعني طرق ووسائل التمويل للجمعيه باختصار. وان كان ما يهم في هذا المقام هو انه الورشه بالخصوص اللي فيها المتخصصين في هذا الميدان، أن نناقش كما قلنا هذا الدليل الإداري والدليل المالي الذي ينبغي أن تلتزم به الجمعية حتى ندخل في إطار القانوني ونعمل كمؤسسة. وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا.